السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لي صدری ویسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا۔ دوستو، آپ کو کوئی دشمن اتنا تنگ کرتا ہے کہ آپ کے اوپر دوبارہ کالا جادو کرواتا ہے، دوبارہ آپ کے اوپر وار کیے جاتے ہیں، شیطانی چیزیں چھوڑی جاتی ہیں، شیطانی جنات چھوڑے جاتے ہیں آپ کو تنگ کرنے کے لیے، آپ کی زندگی ختم کرنے کے لیے، آپ کا کاروبار تباہ کرنے کے لیے، آپ کے رشتے ختم کرنے کے لیے، آپ کی پرسنالٹی نامیل کرنے کے لیے، تو یہ اس کے لیے بہت ہی طاقتور دم ہے۔ یہ ان کو تباہ و برباد کر کے رکھ دے گا، ان پر ایسا قہر بن کر نازل ہوگا کہ آپ دیکھتے ہی دیکھتے وہ آپ کے دشمنی سے ختم ہو جائے گا، اور وہ اس قابل نہیں رہے گا کہ وہ آپ کے لیے کوئی ایسا مسئلہ پیدا کرے یا ایسا کوئی آپ کے اوپر کر سکے، وہ خود اس کو جان کے لالے پڑ جائیں گے۔ اس لیے یہ اس عمل کو اچھے طریقے سے کریں، اللہ پر توکل رکھتے ہوئے کریں، 5 وقت کی نماز کی ادائیگی کا خیال رکھیں، اور یہ کوشش کریں کہ خود کریں۔ اگر آپ نہیں کر سکتے تو میں نے آخر میں اس کی تلاوت کر دینی ہے۔ آپ نے پانی گلاس کے اندر لے کر رکھ لینا ہے اپنے پاس، اور یہ آپ نے 7 دن عمل مکمل کرنا ہے، 7 دن کرتے رہنا ہے دوبارہ۔ ایک گلاس پانی کا لے لیں، اس کے اندر سیدھے ہاتھ کی دونوں انگلیاں شہادت والی اور اس کے ساتھ والی دونوں آپ نے اس کے اندر بھگو لینی ہے۔ بھگو کر آپ نے یہ پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ پہلے آپ نے اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھنا ہے، پھر آپ نے یہ اسم اعظم پڑھنا ہے، اور اس کے بعد یہ اللہ کے نام جو ہیں وہ آپ نے پڑھنے ہیں۔ سورۃ الفاتحہ بعد میں 7 دفعہ اول آخر آپ نے درود شریف 7 دفعہ پڑھنا ہے، اور وہ پانی پر آپ نے پھونک لینا ہے، دم کر لینا ہے۔ اس پانی کو پینا بھی ہے، آپ نے غسل بھی کرنا ہے، اور پانی کا چھڑکاؤ بھی کرنا ہے آپ نے۔ انشاءاللہ آپ کا یہ مسئلہ جو ہوگا وہ ٹھیک ہو جائے گا، اور آپ کا اتنا طاقتور عہرہ بن جائے گا کہ وہ آپ کے دشمن جو بھی آپ کے اوپر وار کرے گا، کوئی شیطانی چیز بھیجے گا، تو وہ الٹا اس کو جا کر ہی نقصان پہنچائے گی۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، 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 بسم الله الرحمن الرحيم، يا الله يا قهار، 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 يا الله يا قهار،
يا الله يا قهر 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 يا الله يا قهر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.